السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. L'essentiel براهيم مطلوعه، محمد خويا، ايمن خويا، وصالح خويا اللي راه في الطاليان. نبغيكم بزاف، موت عليكم وعمرنا ما ننساوكم، وان شاء الله قلتوش علينا حنا jamais نتبدلوا عليكم. و dédicace ليكم من باري، والحمد لله رانا بخير، وان شاء الله نتوما toujours كامل تكونوا بخير. نموت عليكم. خويا صالح العزيز الغالي، dédicace ليك من تيبازا حبيبي. هاي ليك تيبازا خويا من la corniche، ان شاء الله تكون بخير حبيبي عزيز، ياه بغيك، ان شاء الله نتلاقاو في الخير les amis. عندك السين، عندك، عندك الأمر، عندك، عندك الشباب، عندك، عندك شحال، عندك، عندك السين، عندك، عندك العقلية. جري راسه واللي خلق فينا بصة هي شي من ولا وحتى في الغربة رجالة وصا. جري راسه واللي خلق فينا بصة ماشي من ولا وحتى في الغربة رجالة وموالفين بالمحنة والشدة في كامل. خويا صالح العزيز، ليك وحشة صاحبي. صالح. صالح ربي معك حنون. يا الدنيا مازال طويله، لا راه تلاقاو خويا، تلاقاو. يتهضر فيه. خلي الدنيا خوك الصغير الله يبارك. La liberté, la liberté, la liberté, c'est d'abord dans nos cœurs. La liberté, la liberté, la liberté, nous ça nous fait pas peur. Ils ont cru qu'on Oui السلام عليكم، حابين ندير dédicace لواحد حبيبي وخويا avait peur que c'est passé tout noir. خويا ايمن، انت عندك الزهر في البلاد وما عندك الزهر في باريس، سيدي قريب نعيط لك راهو. Emmenez-moi là-bas. Oui, il y a plus Dédicace ليك صاحبي، ان شاء الله تكون مليح. que le peuple. Che Guevara m'a Emmenez-moi là-bas. J'écris ça un soir. 106. Matin. Oui, j'écris pour y croire. L'avenir est incertain. Oui, j'écris car nous sommes main dans la main. Moi, j'écris car nous sommes la génération dorée. La liberté, la liberté, la liberté, c'est d'abord dans nos cœurs. Oui صلاح، انا نهضروا عليك صاحبي. La liberté, nous, ça nous fait pas خويا la corniche. La liberté, la liberté, la liberté, c'est d'abord dans nos cœurs. هايا La liberté, كوم عمر. la liberté, la liberté, nous, ça nous fait pas peur. Oui. مهلا عراج. خويا ايمن. ايمن. خويا صالح، ربي يحفظك ان شاء الله يا صاحبي، ودي ça fait plaisir ثم يا ربك ça fait plaisir. اسمع، دوك يبعثني ايمن message نخرج عندك direct، كرهت. لا لا، ما قدرتش نعيش معاهم يا خويا بزاف. ديلو. خلاص. ديلو يحكيك ان أسمع. شاء الله، ديلو كي تجي أسمع، ليك تهلا صالح يا ودي ان شاء فيها. الله ربي. صالح mon frère، خويا العزيز، ربي يهنيك ان شاء الله والله يعطيك الخير. قدام الزبدة. قدام البوسطه. اسمع، عقوبة لينا ان شاء الله، دينا نوصلوا. صح mon frère. Soul King ولاد البجا. Dédicace للسمينه خويا حبيبي يا موري طاليان ايمن في فينيزيا، dédicace ليك في فينيزيا، ليك تاع ليك تاع وحدك وحدك حبيبي. هذا من عبادة الشيطان. الشيطان، لا بس هو يقولوا God، they say is Allah، يقولوا الشيطان هو الله. My brother they talk about lady dog and guitar، very nice dog. اه ها ها. Dédicace ليك خويا صالح هشام، نحبكم. وش رايك وش رايك؟ هيا صاحبي هيا. بلاصة شابة بزاف، باينين حبابي ماشي دايما نذكرهم. هاي dédicace ليكم من روما. Oui روما. نقولهم ايمن خويا، خوتشو، هشام خويا، ابراهيم ومطبول حيا، ابراهيم طلع. Dédicace ليكم من روما. الفيديو على بالي بلي ماشي شباب بصح معليش، المهم dédicace ليكم عاودنا، ان شاء الله تكونوا ملاح. صلح يا خويا الرجل اخويا. عيانه شوية يا صاحبي. يا صالح ما عندك الزهر صاحبي. صالح هاو الحمار، هاو الحمار deuxième. اسمع راني من 8 تاع الصباح وانا لهنا نستناو في السيد جينا نشرو فيسبا. اسمع صالح، ها Là-bas, je suis plus un lionceau, baba. Je dirai toujours ça va, surtout quand ça va pas. Oui صاحبي، على بالي même هذه بلاصة جاب ربي تكون توحشتها بزاف بزاف. واش هذه بلاصة حبيبي؟ يا صالح dédicace ليك من la corniche. هذه دوكا صاحبي، على بالي بلي توحشت هذه البلاصة، عندك بزاف ما جيتش منها، توحشها هذه البلاصة، على بالي بلي توحشها بزاف. ان شاء الله تكونوا بخير حنوني. Tout simplement le respect. Merci, s'il y en a qui veulent nous soutenir, on vous attend ici. Passez une bonne journée, heure, soirée, profitez bien. I.